راه اللي ضعف ايمانه ضعف فكرة وضعف عطاؤه الايجابي لهذه الحياة، ضعف نجاحه، ضعف الازدهار ديالو، ضعف الاستقرار ديال النفسانيه ديالو، وضعفت سعادة حياته، وضعفت يعني شخصيته، يعني اللي هو فيه اللي فيها الشرف ديالو والعز ديالو والكرامة ديالو. وهي دي اي واحد بغى يختار شي طريق يشوف بعدا اول حاجة واش الله سبحانه وتعالى راضي على ديك الطريق اللي هو غيسلكها، هذه وحده. ثاني حاجة يشوف داك الاولاني اللي سبقوا فيها اشنو كسب من هذيك الطريق، يعني من يسلكها غيره اش كسب منها، واش ربح ولا خسر. شوفوا يا عباد الله، وهنا تنهضر مع عباد الله المؤمنين، يا شباب العرب، حمد الله أنكم عباد مسلمين، وجعلكم الله سبحانه وتعالى من أخير العباد، ونعمكم بكتاب الله المقدس اللي هو كتابه القرآن، وعمل فيه كثير من القوانين اللي غتنور عقولكم وغتحميكم وغتأمنكم وغتوريكم كثير من الأمور اللي فيها منفعتكم واللي فيها ضرركم، واللي يعني اللي فيها نجاحكم واللي فيها استقراركم واللي فيها الأذى اللي غيضركم. وانا من هذه المواضيع غنبدا بالمخدر. راه اللي تيمشي يتعاطى المخدرات راه غير الاسم ديالها مخدر، يعني تخدير العقل، يعني تخدير الفكر، يعني تخدير العطاء الإيجابي، يعني تخدير نجاح الحياة والاستقرار ديالها والسلامة ديالها والنمو ديالها والشرف ديالها، يعني تخدير الحياة الحقيقية الناجحة والسعيدة. شحال من شاب بقصوحية راسو une fois تيقى الحرية ولا تيقى المادة ولا المعاشرة ديال الأصدقاء السوء، تيهرب أولا من دينه وتيمشي يعني كيجيب لي الله راه الحياة راه اللذة ديالها وهي التمتع، ومن أخطر التمتع اللي هو تيختار المخدر، والمخدر راه هو تيسمم ذاته وتيقتل الفكر ديالو، النجاح يعني الذكاء ديال العقل ديالو، وتيقتل يعني العطاء ديالو الإيجابي، تيقتل حياته بنفسه. ويادي الله يهديكم يا الشباب، تقربوا من الله سبحانه وتعالى اللي خلقكم، وعملوا يعني بأوامر ديالو، تبعوهم وبعدوا على ناوية يعني نواهيه، اعتذر، تكسبوا نفسكم وتكسبوا ربكم وتكسبوا نجاح حياتكم وأمنها واستقرارها. والله يهدينا جميع، والله يهدي أبنائنا جميع، والإنسان ياخذ قدوة من الحياة. شدوا بالله سبحانه وتعالى اللي تيحبكم ويحب لكم الخير، وما كاين اللي يحب لكم الخير في هذه الدنيا قد الله سبحانه وتعالى، ومن بعده والديكم والعلم ديالكم اللي به خاصكم تسلحوا، العلم النافع. وبعدوا على كل حاجة غتكون تسلب لكم حياتكم، ولا غتأثر لكم على حياتكم، ولا غتخليكم عالة على نفسكم وعلى مجتمعكم وعلى يعني العائلة ديالكم وعلى حتى نفسيتكم. الإنسان شحال واحد واخا يتظاهر بأنه سعيد وهو مضرر، راه روحو راه هو ما سعيدش لداخل أي واحد، لأن كاع اللي تيمشي في طريق ماشي طريق صالحة راه كيتدمر هو نفسانيا بلا ما يقول ليه الناس، راه هو كيحس بنفسو غادي. في الهاوية وغادي في الخسران. الله يهدي جميع ابناء كاع ولادنا، وما نبغيو الضرر حتى شي حد، واي حد ضر ذاتنا كتضر، لان اي واحد ضر هو ولدنا وبنتنا، وحتى واحد ما نبغيو ليه الضرر ولا الاذى. وهي هذه، الله يحفظكم وديروا عقلكم، والله يحفظ اي واحد. يعني.